تعطي الاشارة الخضراء، رايحين يوقفوها. راكم حاسبين رايحين يوقفوها ال voyou ات تاع تبون ولا ال voyou ات تاع البياري اللي راهم لاصقين في حجر بوعلام ولا clique تاع عبله، تاع مركز عبله ولا غيره. ماك حاسبين بلي هذوك غادي يحبسوها نهار اللي يخرج الطوفان الشعبي؟ لان الطوفان يجمع في نفسه، مسالة وقت، مسالة وقت. الطوفان يجمع في نفسه، ولا اشك ان الطوفان الحقيقي قادم من الجنوب. العواصف قادمة من الجنوب. تاكدوا مليح واش راني نقول لكم. لما تعرض له سكان الجنوب من حقره وتهميش واذلال ونهب وبطاله وغيره، فالطوفان كي يجي من الجنوب، راح نزيد نفكركم بهذا الفيديو. ردوا بالكم تحسبوا ان خاوتكم في الجنوب جبناء، ابدا. ردوا بالكم تستحقروا بهم، فهذوك اذا قاموا قسما بالله لن يتراجعوا حتى ولو كان مش عارفوا جد لهم. اذا قاموا من ورقله الى بشار، هما يعرفوا سكان بشار، يعرفوا شكون هما بشاشره، ويعرفوا شكون هما الوراقله، ويعرفوا شكون هما خاوتنا في غردايه، ويعرفوا الناس في، يعرفوا من النظام très très bien. وقلت لكم اذا تحرك ما يرجعش. الناس اللي راه ساكته ça veut pas dire راه عجبها الحال. والمسألة أن الجميع ينتظر الجميع، الجميع يستنى في الجميع، وعلى الجميع أن يعلم الجميع أن الجميع في أتم الاستعداد. المشكل الحقيقي أن الجميع ينتظر في الجميع، والحل والرسالة أن الجميع يقول الجميع أنهم مستعدون. هذه هي اللي لازم الرسالة لازم توصل. هذه هي الرسالة اللي لازم توصل جميع خاوتنا، كامل خاوتنا خاصهم غير توحيد الصفوف للثورة السلمية، لإسقاط ال voyou ات اللي استولوا على الثورة الشعبية، اللي فرضوا رواحهم أوصياء على الشعب الجزائري، اللي داروا على حتى من حرروهم من سعيد بوتفليقة. لو كانت فيكم ذرة تاع رجلة، ذرة تاع كرامة، ذرة واحدة، كنتم تحفظون الجميل على أن هؤلاء الحراكيين والحراكيات اللي راكم رامينهم في المعتقلات كانوا في الصفوف الأولى عندما كان السعيد يبول عليكم. كي كان السعيد يبول عليكم يا اللي مسمي رواحكم جماعة عنتر ومانيش عارف أنا وبياري، كي كان يبول عليكم السعيد وتخافوا تطلعوا عينيكم فيه، هاد الناس اللي راكم حاطينهم في الحباس نساء ورجال، هادو كانوا في الصفوف الأولى كي كنتم انتم مخبيين وتقارعوا ال résultat شا غادي تجيب الثورة الشعبية. كنتوا تقارعوا ال résultat واش هي؟ إما لا هادوك الشباب وهادوك النساء كانوا في الصفوف الأولى. واليوم رامينهم في الحباس وما سلكش منكم حتى الناس الزواوله اللي راه وين هذاك السيد اللي انتحر، اللي شفت فيديو تاعه البارح، انتحر في قسنطينه، قاس روحه من ال pont تاع قسنطينه، راكم شفتوه. صورة تزعزع القلب. الناس ولات تنتحر وتقول الدولة حقارة. ما نقتلش روحي انا على جال ولاد القاف هذوك اللي راهم في السلطه. الجزائر تحتاجك عايش باش تدافع عليها. الجزائر اللي يحبها يدافع عليها، ما يدافعش على ولاد البرديل اللي راهم حاكمينها، ما يدافعش على الطحاحنه اللي راهم يسرقوا فيها. الجزائر اللي يحبها يدافع عليها هي كأرض وكخيرات وكبلاد وكشهداء، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. هذا هو اللي باغي يدافع على الجزائر، مش يروح يدافع على بنت général طاقة روحها في كاش كباري، فاتحة رجليها في كاش كباري، قاعدين الجناس، هذا راكب هذا نازل، ويجي يقول لك لا ما تهضروش على بنات les généraux parce que راكم تقيسوا في البلاد. ما يروحش يدافع على ود الكوكايين تاع الطبون. هذا اللي باغي يدافع على الجزائر، يدافع على الارض ويدافع على الشعب القليل. الجنرال موش محتاجك تدافع عليه يا ذبابة ويا قواد، يا قواد. شنقريحه راه فاريها الاحفاد احفاد احفاده، ما يحتاجكش انت باش تجي تدافع عليه، لانك بالنسبة ليه قواد. ولاده راهم في باري، شنقريحه اللي تهضر عليه راهم ولاده في باري وبنته في الامريكان وواحدة اخرى في مش عارف وين. دافع على الجندي الطحان، لا تحب الجيش روح دافع على الجندي، روح دافع على كابران. شكون اللي راه كالي له حقه؟ امير راه كالي له حق الكابران وحق الجندي. شكون راه معيشة في الميزيريه؟ امير ولا معيشهم في الميزيريه. روحوا دافعوا عليهم. يا ولاد البرديل يا. ربي يطلق سراح خونا سامي، ربي يطلق سراح كل الزواوله. والناس راهي تشوف، الناس راهي تشوف، راهي تعرف دروك شكون هما، شكون هذا النظام، نظام التيك توك، système عايش في تيك توك دروك. كي قلت لكم باللي راه عندهم رقابه وعاسين كلش وطالقين ذبابهم partout، انا عارف واش راني نهضر. كي قلت لكم راهم دايرين عش كبير كبير، بارسي كادر خويا، عش كبير تاع ذباب في التيك توك، هي مجرد une observation خفيفة، ملاحظة خفيفة، تكون عندك une expérience معاه في هذا الاخر تعرف. هاي la preuve. هذاك الطفل هذا سامي على ديته مسكين، خوك خاطيه السياسة في التيك توك، هذا خاطيه ماهوش تاع politique يا اخي. jamais طلع دار live وحكى على تبون تاعكم، تبون المزور اللي جابوه ال voyou ات، هذا ما عمره ما هضر على هادشي، عمره ما جا هضر على المخابرات ولاد البرديل هادو، مع ان كامل الشعب الجزائري يعرفهم باللي ولاد برادل، جبتوهم من البرادل وكبرتوهم وعطيتهم des galons تاع des officiers وتاع des sous-off. هذه كاع يعرفوها الشعب الجزائري. هو ما هضر لك لا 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 لا. عندك problème مع امير، OK y a pas de souci، إيه روح عند امير، روح عند امير، روح عند امير، الزول عليك رايح له. كي عندك problème مع امير روح لامير، روح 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 تعرى على الفرنسيس وقول لهم اعطوه لي بالذراع، روح تعرى على شواكرك، روح قدم طعون للمحكمة، قدم طعون للمحكمة. يا اخي المحكمة الفرنسية قالت لك ما نسلمكش، قالت لكم انتم des criminels، كتبوها لكم في ال jugement يا ربها، في ال jugement كتبوها لكم يا اخي، بعثوا لكم نسخه كيما عطاوني انا jugement، كيما بعثوا لكم انتم la réponse، وعطاوكم les raisons على ماش نسلموكمش. قال لكم انتم des criminels، ابا ردوا لهم قول لهم بلي انتم ماشي des criminels، على ضربتوا النح. ولكم خايفين كي تهربوا لفرنسا تركوا لهم العيب للقضاء وتخرجوا تلحقوا لفرنسا يعاودوا يزبلوكم direct. قدموا طعون لفرنسا، ما تجيش تروح ترفد، معناني خارج لكم صدري. قدموا طعون للمحكمة الفرنسية، قدموا لهم احتجاجات، قدموا لهم كذا، لبستوا كاع، درتوا كاع العجار، décid او الفرنسيس طب طب لبستوا العجار définitif، ما ولا كلمة. كنتو ضلوا تفوتوا فيها في قنواتكم، حيت بان عليكم ال procureur général de Paris بان عليكم direct حبستوا. هذا هو الوزن تاعكم وهذا هو الحجم الحقيقي تاعكم، هذه هي حقيقتكم. اقزام في جلد كبار. وهذا الزوالي سامي اللي ديتوه، هذا غادي باغي تشفي الغليل تاعكم فيه، زعما غادي تبردوا. بردنا، ça y est بردتوا، هيا الحمد لله. ها ولا راكم تيماجينو في السيد هو انا، راكم تتخيلوا في الناس. ما قدرتوش تواجهوني، وكيس جربتوا باش تواجهوني قلعت لكم السروال قدام الجزائريين وغير الجزائريين. ما قدرتوش، ما قدرتوش. وهذا جبن، هذا رخص وطحين، هذه ماهيش رجله من الاخر. وكيما ديتو خويا الحبس كيف كيف ماهيش رجله. ان الرجال او اللي تكون مع انتم ما كومش رجال، انتم قلت لكم بلي انتم كاع راكم عارفين القاف ودمر غادي، ما كومش رجال. لانه كان فيكم ذره الرجله او كون جيتو غير ذكوره كون على الاقل تبينوا ان معركتكم مع فلان، ماشي مع المحيط تاعو ولا مع واحد طلع معاه في تيك توك ولا واحد عطاه ورده، ولا ماشي هذه هي المعركة الحقيقية. دخلت التيك توك خلطت لكم كاع الخيطه هذه، عادي غير شهرين في تيك توك اصلا كاع هادشي شهرين، وكنت قاطع مده ما كنتش ندخل كاع، غير شهرين صراكم كاع هاد la panique راهي صاري عندكم، l'alerte راهي ضاربه عندكم، لانكم عارفين la vision وين viser، عارفين بلي visionnaire، وتعرفين تعرفوني وين visionner très très bien. نتوما راكم عارفين هادشي، c'est pour ça راكم سابقين الاحداث وراكم مرعوبين من دوك. غير الشعب اللي خارج الميادين خارج، ديها مليح من عندي يا طبون، وديها مليح من عندي يا خرايين المخابرات. اليوم، غدا، بعد غد، بعد اسبوع، بعد شهر، بعد سنة، بعد 100 عام، غير الشعب اللي يرجع للميادين. دوها مليح من عندي، هذه قص قرمط، ما فيهاش من غير هذه، ما كاش حاجة اخرى. والاسباب اللي ترد الشعب للميادين انتم من خلقها، ليس ناس تخرج فيهم. الشعب ماهوش خارج مخرجينه ناس، ماشي مخرجه فلان ولا علان. الاسباب انتم من يخلقونها. اسباب الميدان التجويع، الحقره، الميزيريه، البطالة، الظلم، الاستعباد. وصلتوا وين كل حاجة دمرتوها في البلاد، وخاصة تجويع الناس، وخاصة كرامة الناس اللي دستوا عليها، وخاصة تماديكم في تخويف الناس. اذا زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده. عدوها مليح، اذا زاد الشيء عن حده انقلب على الى ضده. يعني انتم زدتوا في ال degré تاع التخويف، وكي تزيدوا فوق الحد فهذا الشيء غادي يدور عليكم، غادي يدور عليكم. لان في اخر المطاف يولي يشوف الانسان تلمو تخوف وترهب، تخوف وترهب، تخوف وترهب، يولي يشوف في حياته ما كاش غير كيف كيف، يولي يشوف كاين وما كاش غير كيف كيف، حياته وموتها كيف ما كيشوف فيها كيما كي تكثر عليه غادي يولي يشوف كيما الناس ولات راهي ولات تنتحر. محمد ناهيك عن les rapports اللي راهم عندي، راهم في ها شوف، بداية من سنة من جونفي 2022 حتى شهر 9 اللي هو سبتمبر، خلال 9 شهور ال rapport شحال كاين؟ شحال؟ 379 حالة انتحار لعناصر الجيش بمختلف الرتب، وأكثر فئة هي فئة الجند، صف الجند، جنود. عندك 379 واحد مسويسيدي لك في الكازرنات في مختلف الثكنات العسكرية. هذو ما ديكلاروهمش للشعب، تحكموا. احكوا لهمش هذو انجازات، لا، هذو انجازات المؤسسة العسكرية وانجازات قياده. عندك قريب 400 حاله انتحار، واغلبهم جنود زواوله. ومازال وفي مختلف الثكنات العسكرية. انا كنت نحكي على سامي، كنت نحكي عليه. هذه هي سياسة ال voyou ات، هذه هي سياسة ال voyou ات. هذا كون نزيدو نحوسو نعرفو واش ما سمعناش. من بعد كون الفيديو هذا نقطعه ونحطه في اليوتيوب، ومن بعد تشوفها في اليوتيوب كي هدرت كون نعاود نحطها في اليوتيوب اللي ما سمعش. نزيد نحوس من بعد نحوس، راني déjà بديت نحوس نعرف حقيقة اعتقال خونا سامي. حوسوا على الحقيقة باش نحطوها للرأي العام ونتكلموا عليها أمام الرأي العام. أخي النظام تاع voyou ات يا أخي. خلعوكم السبوع في التيك توك يا أخي. ما فهمت والو، قلت صاير انا فريناها وخلاص وقدرنا نكرهوا فيه الناس ونقول لهم بلي عامل تاع المخزن تاع اسرائيل ومانيبيلو الدنيا، يا نمانيبيلو الناس نحشوها لهم الدنيا وكذا، ومن بعد ما فيهاش. بعد دخلت تيك توك قال لكم الشعب قال لكم راكم تقودوا باطل. من بعد غير دخلت التيك توك الشعب قال لكم لا، ما درتوا والو، قال لهم هذا غير الذباب تاعكم اللي كان داير الهيلاله، كان والو، ما درتوا والو. هذا قال لي تحلى بنس، علاه حلبت اختك انا؟ علاه كش ما تهليت في اختك؟ روح على ال bloc، روح. قال لي حلب بنسى. هي نحلب كل شيء، problème عندك، problème شو عندك مشكل وين؟